لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. السلام عليكم، كي بقيتو خوتي خواتاتي المشاهدين المتابعين؟ كي بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كنترجى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الظروف وفي احسن الاحوال. الحمد لله حنا راه مازالين ناعسين في الطبيب يا خوتي خواتاتي، راه حنا مازالين ناعسين في الطبيب وباقي عندنا مده ناعسين في الطبيب ان شاء الله. دعيو مع وليداتنا بالشفاء. دابا ابراهيم راه مشى وجات لاله كوثر تبارك الله. هاد النهار راهم كلهم كيتفشوا، كل واحد كيتفشش بوحديته وخصنا نديروا لهم الخاطر. كيف ما كتعرفوا الاخوات ديالي، الام ديالي والاخت ديالي جابوا لينا الماكلة، ولكن الدراري راكم عارفينهم ما بغاوليش الماكلة ديال الدار، وكومونديت ليهم طاكوس والفريت. ايوا لاله كوثر هاد النهار ناشطة، عجبك الحال؟ عجبني الحال بزاف بزاف بزاف. اليوم السلام عليكم، بعدا كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ كيف بقيتو مع الصحة؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين على خير وبخير في احسن الاحوال في احسن الظروف. ماما اليوم فرحت بيا وخويا مشى وانا جيت، جابت لنا الماما ديالي الماكلة ديال الدار متولة في الحقيقة، ولكن انا الماكلة ديال الدار ما كتعجبنيش وماما طلعت فيا شرات لي طاكوس. ماشي الماكلة ديال الدار ما كتعجبهاش، راكم عارفين الدراري ملي كيخرجوا من الدار خاصهم ياكلوا شي حاجة ديال الزنقة، اما الماكلة ديال الدار كياكلوها. انا ما كنبغيش نشري بزاف الماكلة ديال الزنقة على حسب صحتهم، ولكن مما كتشريش ليهم كيغضبوا وكيبقى فيهم الحال، وراكم عارفين ما كنبغيوش نقهروهم، مقهورين من صحتهم، وتزيدي تقهريهم على شي حاجة من المستلزمات ديال الحياة كتجي شوية صعيبة. وهي لاله كوثر غتشارك معكم الوجبة ديالها ديال العشاء ان شاء الله. غادي تتعشى وغادي دوز الدواء ديالها وغادي دير التقليبه ديال التنفس. ايوا فتحي داكشي نشوفوه. هنا فريت ديريه على جنب. وهنا الوجبة الرئيسية كما كيقولوا الناس. حليني. ها انتم كيف ما كتشاهدوا خوتي المشاهدين، كوثر ناشطة على هاد الطاكوس. ايوا بصحتك وراحتك، ودعي معايا بالشفاء وربي يعاوننا على هاد الصحة والعافية يا ربي. تشافي كوثر وابراهيم وتشافينا وتشافي المسلمين جميعا. ايوا ها هو الطاكوس ديالهم، ابراهيم كلا ديالو قبيلاتي، هذا ديال لاله كوثر. ايوا بالصحة والراحة، بالصحة والراحة يا لاله كوثر. يلا كولي بصحتك. انا غادي ندوز لهنايا. كيف ما كتشوفوا هاد الوقيته هادي فايت المغرب، فايته المغرب. كوثر خصها تتعشى باش ان شاء الله غادي يجيو يديروا لها العبار ديال التنفس وعبار الاكسجين. ايوا رجا في الله تعالى. ايوا بالصحة، بالصحة والراحة يا لاله كوثر، بصحتك وراحتك، والله يشافيك والله يعافيك والله يعطينا ويعطيكم الهنا وراحة البال. ودعيو معها بالشفاء، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يرزقنا وإياكم سعادة الدارين، ربي يجعلكم من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا، ويوفقنا وإياكم لما يحب الله ويرضاه. ودعيو مع وليداتي بالشفاء، وربي يعاوني على هذه المسؤولية ويغلبني على الزمان. خليتكم يا متابعين على خير، خليتكم على راحة وتيسير، وشكرا الناس اللي كيسولوا فينا ويدعوا معنا بالشفاء. لكم انتم غاليين وخليناكم على خير. باي باي. كما كتشاهدوا ابراهيم كيتعشى. ايوا بصحة وراحة سي ابراهيم، عجبك هادشي؟ هضر. 10/10. 10/10. لن ينسانا الله.